انت ليش سافره هندرين؟ كيف نزعت الحجاب؟ يقول لك انت سافله. انت السافل، ولي يلا ولي، ابلع mute، ابلع mute. هندرين هاي ال best friend مالها حيه، اقسم بالله. انت الحي. غير لابس. هندرين ما ترجع وياك الا تنطيها الغايب وتحط لها بعد غايب. ما اريدها، ما اريد. واقفين لها بالباب احنا، يردونها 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 يردونها، خطابه الفرخه يردونها. هؤلاء اريدها، لعلي ضحكت بعد عيب، اضحك لها الخلتها هي المحروم. لو ترجع ذهب ما ارجع، العافتني وراحت الاربيل، عافتني وراحت الاربيل. هندرين لا مو ترسلي، تشتاق لي، اسمعيني واكلين، انا احكي. يقول له النذل ايش ما تغسله نجس. حاولت انظف وما نظف.